عندك الطاح. السلام بخير هاني. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. 'Cause since you left me alone, I've been high. المهم اخوتي عندنا هنا الفوج 300 AC، ها انتم كتشوفوها 45000 درهم، 300 الماكينة ال AC الفوج ال AC. عندنا هنا البنيلي، البنيلي الخوت اللي ديال 579900. فيه التحيات صافي محمد، تهلا لي في راسك. وسام مرحبا. عندنا هنا ديال خوت الرودستر البينيلي 502 C، دايرة بحال دوكاتي ديافو. عندنا هنا الخوت البينيلي TRK، TRK 502، ها هو ال prix ديالها 78000 درهم. كما كتشوفوا هذا هو ال prix على ال prix الاول. عاد باقي les valises 47 ديال TRK 502. اللهم بارك. عاود اللي بغى ال trail off-road. عندنا هنا الخوت عاود الفوج DS 500 Adventure، ال prix 75000 درهم. ما غادي هادشي هذا الخوت. المهم المحل ديال محمد فيه البينيلي والفوج. نسيت ما وريتكم هادي الخوت، هادي البينيلي 180 S. ها انتم كتشوفوا الخوت ال design تبارك الله ما شاء الله. ها انتم الخوت ال prix 29000 درهم و900، نقولوا تقريبا 30000 درهم. بينيلي 180 S 30000 درهم، 29900، 180. انتم اخوتي كتشوفوا هنا les équipements ديال الموتور، كاسكات بايكر هاوس. كاينه ديك الفوج هادي ديال الخوت، هادي 300 RR sportive ديال الفول. ها هي ال prix ديالها، هو عندها مكتوب من الجهة الاخرى، ما بان لياش مزيان، كاين خاصني نعرف ال prix ديالها شحال داير. اللهم بارك. الغوج والبينيل. عندنا هادو الخوت عاود هادي ما عرفتش وريتها لكم، 500 R Roadster 69900 درهم. اللهم بارك. ABS الله يبارك. ولتحت الخوت عندهم les équipements كاينين لتحت. المهم انا نوريكم les équipements اللي كاينين لتحت. تبارك الله ما شاء الله، هادشي زين اللهم بارك. العالم زين. سيمو تحياتي. هاد الفوج DS، ما عرفتش دويت عليها، المهم نعاودو ندويو عليها. 300 DS 44000 درهم و900. السلام عليكم، هاني بخير. انا غادي نهبط لتحت. المهم الخوت هانتوما Motul، les produits ديال السلسلة، nettoyage، الزيوت. شوفوا هاد العالم هنا الخوت. اللهم بارك. هنا انتم انت الخوت هنا les équipements، الله يبارك. نتوما الصبابط هنا، les combinaisons هما هنا عاود ديال التوب، كشي ناضي كناضي الخوت. كاسكات هنا الخوت، LS 2 Scorpion، تبارك الله ما شاء الله. هادشي كيفرح مزيان، هادشي كيتحل لنا في تطوان شوية. تطوان حتى هي تزيد لقدام، متبقاش مأخرة ديما على المدن الاخرين. هما les produits الخوت كتغسل بهم الموطور، تحيد بهم la graisse، المهم شي ديال ال nettoyage. الله يحفظك ليا، يعني بخير، هاي كنتصوروا العالم. الله يحفظك، الله يكبر. هانتوما الخوت هنا السيكان، الناس اللي كتبغي تسافر الخوت، اللهم بارك. القفوله، sécurité، سي زين الخوت، اللهم بارك ما شاء الله. البلوتوث الخوت ها هما. les supports ديال التليفون ها هما الخوت ما شاء الله. ها les cagoules عاد، هذا ال bâche ديال الموتور ما شاء الله. تاخذوا حليوه الخوت ما شاء الله، هادشي زين الخوت، اللهم بارك. هاد اللعيبة هادي كي جاتكم هاد اللعب؟ بنوات هنا، الديكور ناضي الخوت. ايوا ما شاء الله، الله يحفظك، هاني بخير. خديت الله يحفظك. وخلات الجوج يوقف قدامي هنايا كيما نحاول دينا. الله يبارك. زايا GS الخوت. الو يوسف تحياتي، دخلتي معايا في ال vlog عشية. اللهم بارك. Africa Twin هذا طيب باينة شنو باينة. شي mode nuit، شوف mode nuit ما تجي مزيانه. اجي تصور ليش معلم الهرمون بحال هاد الجهة هادي مزيانه كتجي. خوت معاكم انس بايكر، تحية لسي انس الرجولة. واش انت هنا نيت في تطوان؟ انا جيت غير ضيف عند العائلة وصافي. انا في مكناس. مزيان، الله يسخر، الله الا نهار كبير هذا. ها؟ انا كيف هادي شي هنا في يوتيوب داير واحد la chaîne. شنو داير فيها؟ داير ايوب Rider. ايوب Rider، صافي مزيان، الله يسخر. ديك الساعة نهضروا. شكرا بزاف، الله يحفظك، الله يحفظك. يلا الله يعاونكم، تبارك الله يكبر بك. احسن تصويره مع احسن انس احسن محمد. صافي مزيانه. المهم دابا الخوت لقيتو هنا، غادي نمشي نتحرك ان شاء الله، اللهم يسر. يوسف الله يعاون. خي محمد تهلا في راسك، هاني ماشي مشكل ماشي مشكل، الله يحفظك مبلغ. سي صلاح صافي بيناتنا الواتساب، صافي الله يعطيك الخير، الله يعاونكم، الله يعاون، الله يعاونكم. شنو؟ لا ما فهمت. فين اللي خصك؟ فين اللي عجبك؟ عجبك هذا؟ لا. فين اللي عجبك؟ هذا يا موسى. لا جولدوين. فين عجبك هذا؟ يلا يوسف. فين اللي عجبك؟ المهم اخوت après ما جينا حضرنا لهذا الافتتاح كنشكرو. هذا هو مطبس، كتسمع مطبس بصح ماشي بحال اللي كتسمع. تحية للسي انس الرجولة. هانتوما كتشوفوا هذا العالم الخوت البنيني والفوج. مرحبا باي واحد. الله يحفظك. هاني ماشي مشكل. نتمنى الفيديو يكون عجبكم الخوت، وما تنساوش تدعموا القناة. الله يحفظكم، الله يسهل على كل واحد، الله يعاونكم.